اسمع، شتي نار، لازم تكون نار شلهبة. اخدم كلش، والراجل عمره ما يهبط راسه. هز خشمك وراسك ابا، فهمتي؟ عندك ربي هو اللي يعطيك التوفيق، عندك ربي توكل عليه، عندك ربي هو كلش، فهمتي؟ وعندك دراعك. لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. combattre واخدم والقطره لا الاخر، سمعتي؟ وعمرك عمرك عمرك ما تهبط راسك عجل لبسه لابسها ماشي في الطريق يقول لك شوكي مهلبس ولا لا. الحاج جبت الرجال، شي الخدمة وال combat جبت الرجال. كن راجل، كن راجل صح صح، ما تحبسش خلاص، ما تكونش ضعيف. المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف عند ربي سبحانه. تكونش ضعيف خلاص، فهمتي؟ الحياة ما تقبلش الضعفاء. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية، حاجة ما تغرك وحاجة ما تحيرك، الدنيا دي كاملة رايحين ونخليوها، فهمتي؟ لا ما خدمتيهاش تاكلك النار، ولا خدمتها تاكلك الجنة. ومرحبا بالجنة يا رب العالمين، ربي يرزقنا الجنة أنا وياكم اجمعين يا رب العالمين. وحاجة ثالثة، راني خدام ورجعت للمهنة، ربي يرحمك يا مسعود، رجعت للمهنة. الله ولا لا، نخدم كلش، صبغة، nettoyage، باكس، نخدم كلش من الاخر، فهمتي؟ اروح نقول لهم ال numéro قداه. ال numéro 06 55 19 08 68. نخدموا كلش، نحن هنا للعمل، نكملوا فيها الاخر، مش نحبسين. واسمه هز راسك ابا، خبز وما والراس في السماء، فهمتي؟ واي دراعك الله ولا لا في الامان.